شخص قال هو منو علي عدنان؟ اقول له هذا علي عدنان الشخص العراقي الاصيل اللي انت بحياتك وبعمرك وحياتك بعد ما توصل للي وصله لو بعد تلعب 200 سنة كره القدم. خلينا نحكيها بكل صراحة. هلا شيخ العالم يسموني عالراس تاجي يخلوني خط احمران ويدروني شيخاني عاصفة وما حد يقدر لي انا الاصل وابقى الاصلي الكون بكمره يشهد لي الشيخاني. انا الكشخه تكشخ بيه غير انا ابن الابيه ابن البصرة والغربية الشيخاني. وموش شواي شواي اليوم هو ينوس شواي شواي.